السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بسجل الفيديو دوت وبعتاه التماس ورجاء للسيد المشير الرئيس عبد الفتاح السيسي. سيادة الرئيس، عايزة أوصل لحضرتك مشكلتي. أنا ليا ابني الوحيد اسمه عبد الرحمن حسام الدين السيد، محبوس احتياطي على ذمة قضية في الإسماعيلية بقاله 2 و4 شهور. عبد الرحمن ابني اتمسك وهو عنده 16 سنة، كان في أول شهر في تانية ثانوي. القضية اللي عبد الرحمن اتحط فيها اسمها قضية حركة ولع في الإسماعيلية، وعبد الرحمن تهمته جوه القضية تصوير مظاهرات، ملوش أي علاقة بأي حاجة فيها ولع خالص نهائي، يعني إن حد اداله كاميرا وقال له صور المظاهرة. القضية طبعا ديت قضية متحولة لجنايات الإسماعيلية وفيها عمليات نوعية. عبد الرحمن اسمه مش مذكور في أي حاجة في العمليات النوعية دي نهائي، اسمه موجود بس في القضية إن هو حد اداله كاميرا وقال له صور المظاهرات فقط. وطبعا يعني عبد الرحمن نفسه بيقول لي أنا لما اتسجنت، بعد ما اتسجنت ب3 شهور عرفت إن في حاجة اسمها حركة ولع في إسماعيلية. هو ملوش أي علاقة خالص بالحركة دي، ولا ليه أي علاقة خالص بأي عمليات نوعية أو أي عمليات عنف خالص. تهمته داخل القضية هي تصوير مظاهرات فقط، ومش مذكور في أي محضر من محاضر العمليات النوعية اللي موجودة في القضية. لأن عبد الرحمن يعني كان طفل صغير، ممكن يكون طلع مثلا من درس في تانية ثانوي صور بالموبايل بتاعه، احتمال حد شافه كده ذكر اسمه، انما هو ملوش اي علاقة باي عمليات عنف. واحنا مش اخوان مسلمين، لا انا ولا زوجي ولا اي حد خالص من العيلة بينتمي لجماعة الاخوان. وعبد الرحمن ما بيفهمش اي حاجة في السياسة، طبعا طفل صغير ما يعرفش اي حاجة عن الاخوان المسلمين، يمكن ما عرفهمش ان هم يعني جماعة وكده غير لما دخل السجن، يمكن اما قعدوا معاه في الزنزانة. لما كان بيستغرب من بعض الامور اللي كان بيسمعها جوه السجن، لدرجه انه مره سالني بيقول لي هو مين حسن البنا يا ماما؟ ما يعرفش حد، ما يعرفش يعني ايه جماعه الاخوان المسلمين، ولا طبعا طفل ولا يفهم يعني ايه ينتمي لجماعه ولا الكلام ده خالص. كانت كل حياته يلعب كوره مع اصحابه، يلعب بلاي ستيشن، يسهر مع اصحابه، يخرج يتفسح، يروح الدرس. هي دي كانت حياه عبد الرحمن. فطبعا عبد الرحمن ده تاني سنه ليه ثانويه عامه، هو اتمسك في ثانيه ثانوي وامتحن الحمد لله ثانيه ثانوي جوه السجن ونجح. لكن السنه اللي فاتت ما قدرش يذاكر طبعا ثانويه عامه لانه ما ركزش خالص. طبعا السجن حضرتك يعني ما فيهوش ظروف خالص تتيح لاي طالب انه يركز ولا انه يذاكر، فطبعا ضاعت عليه سنه، رغم ان هو عمره في حياته ما عاد سنه، عمره خالص ما سقط. طبعا كان صعب عليا جدا، بس يعني السنه دي عندي امل انه يطلع قبل الامتحانات ويلحق تاني سنه، وهو كمان عنده امل انه يطلع ويلحق السنه دي ويذاكر. هو بيتمنى ان صوته يوصل لك، لان هو عارف ومتاكد ان انت مش هترضى بالظلم، وعارف ومتاكد ان حضرتك بتحب الشباب، وعارف انه الشباب في شباب مظلوم جوه السجن ومالهمش اي علاقه باي حاجه. هو بيتمنى ان صوته يوصل لك، وعارف ان انت هتقف جنبه لانه بيحب مصر وكلنا بنحب مصر، وهو نفسه يطلع ويدخل كليه ويطلع يفيد بلده. والسنتين اللي ضاعوا عليه دول يعني هو طبعا عمره ما هينساهم ابدا. ولكن انا متاكده زي ما حضرتك في مؤتمر الشباب الاخير قلت انا نفسي الشباب تكبر، برضك انت نفسك عبد الرحمن يكبر، وانا نفسي عبد الرحمن يكبر ويطلع ويدخل كليه ويبقى مع زمايله. ويعني عايزه اقول لحضرتك ان جد عبد الرحمن هو الرائد السيد احمد عمر، كان رائد جيش. عم باباه كان اللواء عبد المنجي، كان لواء طيار. واحنا بنحب الجيش، واحنا يعني بنحب مصر، وملناش اي علاقه باي جماعات في الدنيا خالص. يعني زوجي اللي هو والد عبد الرحمن مدرس ثانوي ومعروف، وعبد الرحمن بفضل الله اتعمل عنه تقرير بحث اجتماعي وكان التقرير زي الفل من ساعه ما اتمسك، ما فيش اي مشكله خالص عملها. انا بتمنى ان صوتي يوصل لسيادتك، وانا متاكده ان انت هتبحث في موضوع عبد الرحمن، متاكده ان حضرتك مش هترضى بالظلم،